صبحكم الله بالخير أو مساكم الله بالخير، كل من حسب وقته. اليوم جبنا لكم طريقة شرح عن تعديل الصوت أو تعديل الأغنية من البرنامج الدي جي. ولازم عندك برنامج ينزل الأغاني أو أي صوت من اليوتيوب. هذين البرنامجين الأول مجاني والثاني مو مجاني بفلوس. لازم عندك برنامج ينزل الأغاني اللي هو دي منجر، هذا أيضا مجاني من الأب ستوري. ندخل على البرنامج الدي منجر، بعدين تروح على الأغنية اللي انت ضفتها من اليوتيوب وتدوس على 3 نقاط وتروح تدوس مشاركة، وبعدين راح تحفظها على جهازك الآيفون، وبعدين لو على جهازك الآيفون لو على الدي جي تحفظها على الدي جي وتدوس حفظ. بعدين راح تروح على برنامج الدي جي. من تدخل على برنامج الدي جي راح شلون نضيف الأغنية في البرنامج، تدوس على هذه النغمة وبعدين تدوس اوبن، راح يحولك على الملفات، تدور بالملفات بالدي جي تلقى الأغنية تضيفها. من راح تضيف الأغنية هنا شنو راح تسوي؟ القرص اذا فريته، يعني اذا فريته لي قدام راح يقدمك، بس اذا رجعته بصبعك لي ورا راح يرجعك لي ورا. ندخل على هذا الخيار، هذا الخيار اللي هو يبطئ ويسرع الأغنية. انت بعد حسب فنياتك، يعني من تصمم حسب فنياتك وانتقالاتك بالفيديو. بعدين تروح تضغط على هذا الخيار لتغميج الصوت. تغميج الصوت يختلف عن تبطيء الصوت، يعني بطيء قوة التغميج. وبعدين تروح تضغط على الخيار الثاني، هذا ايضا تعديل الأغنية وبيه هواي شغلات البرنامج، يعني بعد انت حسب امكانياتك وذكائك للبرنامج. وبقى الشغلة واحدة ما شرحناها اللي هي تسجيل الأغنية اللي انت سويتها. تضغط على هذا الخيار، من خلال دوس ستارت راح يسجل عندك البرنامج، دوس ايقاف راح يوقف عندك وينحفظ الصوت بالتسجيلات. اني ما اريد اطول عليكم الفيديو، اهم شيء لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصل لك كل ما هو جديد من اخوكم المصمم ترنتي.